السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال وصحة جيدة. مرحبا بكم على فيديو جديد مع جولة مع سيام. كيف ما كتشوفوا فيديو ديال اليوم فيه الجديد، جبت لكم شحال جديدة، اللوينات، الفرفشه والنعناشه كما كتشوفوا. جبت لكم سليقه جديدة، ما تبخلوش عليا ب les likes وال partage مع الاهل والاصدقاء في هذا الفيديو. بغيتكم تشجعوني، تبينوا لي الحب ديالكم اللي كيبغي سيام، يبينوا لي في هذا الفيديو. ما تنساونيش من les likes وال partage و les commentaires ديالكم الزوينين. شكرا على اي واحد كيخسر من وقته كيخلي لي like ولا كيخلي لي commentaire. مرحبا بكم على هذا الفيديو. كما كتشوفوا جبت لكم سلعه زوينة وبثمن جد مناسب، جبت لكم des ensembles اللي فنين صبن ورد، ما تخافوا من حتى شي حاجة. شوفوا الثوب وشوفوا لي اللوين، la qualité غزاله بزاف، وكيجي ensemble زوين ومستور كما كتشوفوا، cache-fesses كما كتشوفوا هانتوما. نرجع للور باش تشوفوا كيفاش كيجي زوين. والثوب كما قلت لكم فيه جويبات السروال، والثوب كيبقى هو ما كيشرب ما حتى حاجة، وفيه les tailles كما قلت لكم، les tailles كاينين. مرحبا بكم، غنخلي لكم numéro التليفون دايزه هنا، اللي بغات شي حاجة تواصل مع ال numéro اللي كاين في الواتساب. وكما قلت لكم la livraison كاينه فيما كنتو خارج قنيطره، اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا مرحبا. الثمن ديال هاد l'ensemble deux pièces 270 درهم باش كيبقى لكم. اللي بغات شي حاجة تواصل معنا على ال numéro اللي غنخلي لكم في الواتساب. مرحبا والف مرحبا. كما كتشوفوا الثوب la qualité ديالو واعرة، شوفوا لي la couleur فيه هاد الموف وهاد ال jaune كيجي زوين بزاف. كما قلت لكم ما تخافوش من الثوب، راه ما كيشربش. لا شرب لكم ولا طرا شي حاجة ردوه لي على ضمانتي. كما قلت لكم شي حاجة زوينة سليقه نقية كما قلت لكم فيه les tailles. وغنوريكم واحد الموديل اخر، كاين هاد ال motif وكاين motif واحد اخر. كما قلت لكم les tailles كاينين large، médium، X large، double X large. شوفوا ليا زوين زوين بزاف. كما قلت لكم بغيت les likes ديالكم. كاين هذا الموديل هذا حتى هو زوين، انا نلبسو لكم وتشوفوا كيفاش كيجي. كاين قويمجات فنين tendance دابا، ها نتوما des chemises فنين اللي ما تلقاوش في بلاصة اخرى. شوفوا ليا كيجيو طويلين من اللور. انا لبست لكم موديل باش نوريكم كيفاش كيجي، وتا هو الثوب غزال كما قلت لكم. فيه la broderie هنايا في الكم كتجي هكا، وفيه القدام بحال هكا رشيمات، والثوب حتى هو غزال. وبالنسبة للثمن ديال les chemises شوفوا لي شحال طوال، ها نتوما راه كيجيو مستورين. بالنسبة للناس اللي دايرين الزيف ولا اللي ما دايرينش الزيف يلبسوهم، كيجيو فنيين وكيجيو طويلين ومحترمين كما كتشوفوا. الثمن ديال هاد la chemise كدير 180 درهم، فيها اللوينات فنيين. بقاو معايا نلبس لكم ونوريكم كيفاش كدير. وكاين ثاني هاد الموديل هذا، شوفوا ليا الثوب حتى هو زوين، ولكن ال motif مبدل ماشي بحال الاخر، وحتى الثوب ماشي بحال هذا، شوية رطب على الاخر. ها نتوما حتى هو بالسروال نفس الموديل، فيه السروال بجيوب من الجناب بحال هكا. نوريكم كيفاش كيجي الطول ديال la chemise فين كتوصل. ها نتوما كيفاش كتجي من اللور، كتجي مستورة، السروال كيجي بحال هكا. ها نتوما السرويل بحال هكا كيجي large من تحت. نوريكم نهبط لكم باش تشوفوا كيفاش كيجي من تحت. ها نتوما السروال كيفاش كيجي من تحت، كيجي زوين ومبرد ديال هاد الوقيته. les ensembles فنين، والثمن ديال هاد l'ensemble كيدير 250 درهم deux pièces بالسروال ديالو. كما قلت لكم ما تفلتوش هاد الوجيبه، و les likes وال partage مع الاصدقاء و les commentaires الزوينين. numéro التليفون دايز هنا، اللي بغى شي حاجة يسارع ويتواصل معنا باش يكوموندي اللبسه ديالو. ها نتوما كما كتشوفوا غنوريكم موديلات اخرين. المهم فيديو عامر الميزات. كاين عبايات بحال هكا لكم، كاين هذا، شوفوا لي هاد la couleur هادي، عرفتي كيجيو هماويين وبالشال ديالهم. انا غنلبسهم ونوريكم كيفاش كيجيو، الثمن ديالهم كيحمق حتى هو. كما تشوفوا نقيس لكم la chemise، نكملوا الرومي عاد ندوزو للقنيدرات. وهذه هي la chemise، شوفوا كيفاش كتجي، شوفوا الثوب ديالها فيها la broderie هنايا، شوفوا الطريزه كتجي غزاله، كديروها la couleur مع الجين، وكتجي الطريزه هنا هكا. نوريكم كيفاش كتجي من التحت، زوينة بزاف. شوفوا البسه مع الجين، شوفوا كيفاش كتجي ال style ديالها زوين بزاف. وكما قلت لكم موديل اللي ما تلقاوش في شي بلاصة اخرى. ها نتوما غزاله، والثمن ديالها كدير 180 درهم. شوفوا ها هي من تحت، نقرب لكم باش تشوفوها، كتجي بحال هكا مع السريويل فنينه كتجي، واي واحد يقدر يلبسها. شوفوا لي الطريزه اللي في التحت كتكون هنا في الكمام. شوفوا فين الموديل كما قلت لكم 180 درهم. نوريكم اللوينات اللي فيها. كاين هذا ال vert وهذا، شوفوا حتى هذا اللون حتى هو زوين. اللي بغات شي لون سكريني وتصيفطوا لنا في الواتساب. كاينه هاد la couleur هادي. كما كتشوفوا كلها بيضاء، و la couleur ديال الطرزه اللي كتبدل. كاين هذا ال rose هذا بالموف كما قلت لكم، اللي بغات شي حاجة تسكريني وتصيفط لينا la taille. كاين هاد الفوشي هادي حتى هي زوينة، الفوشي هادي كما كتشوفوا، نقرب لكم باش تشوفوا. هانتوما كما قلت لكم الفوشيا راه فيهم les tailles. كاين الموف كما قلت لكم، ما تنساوناش من les likes وال partage باش يوصل الفيديو عند ناس اخرين. هانتوما و les commentaires الزوينين. شوفوا ديال الموف حتى هو زوين، هاد la couleur حتى هي زوينة، رشيمه هكا وهكا. كما قلت لكم الثمن ديال les chemises طوال 180 درهم. هانتوما راه طويل، شوفوا كيفاش كيجي. هذا هو الموديل اللي لابسه لكم انا دابا. شوفوا كتجي la chemise غزاله كما قلت لكم، فيهم les tailles من سمول حتى ال XL. نتوما شوفوا، و حتى double XL حتى هي كاينه. وهذه هي la couleur اللي لابسه لكم انايا، ال bleu marine مع ال bleu ciel. وكاين هاد القناديرات هادو، شوفوا فنين كيجيو، شوفوا ال style ديالهم، الثوب ديالهم غزال بزاف. شوف كيجيو بحال هكا خفاف، تلبسوهم الا كانوا جاي عندكم الناس، عندكم شي مناسبة في الدار بحال هكاك. شوفوا كتجي بحال الكاندوره. وهادو فيهم les tailles standard وفيهم اللوينات، وكيمشيو معاهم حتى الشال ديالهم، الشال ديالهم كيمشي معاهم. هو هذا كيجي داخل فيه les bleu marine بحال هكا، تيجيو زوينين بزاف. نوريكم كيفاش كيجي، كيجي بحال هكا. هانتوما كتجي زوينة. شفتوا انا غنوريكم اللوينات اللي فيها. هانتوما من اللور كتجي في هاد la couleur هكا. شوف، وبالنسبة للثمن ديالهم، الثمن ديالهم 220 درهم كما قلت لكم. عباية بحال هكا فراشه بالشال ديالها، الثوب غزال كما قلت لكم. هانتوما نقرب لكم باش تشوفوا la qualité ديال الثوب، الثوب زوين بزاف وتا la couleur زوينة. اللوينات كلهم بصراحة ديال هذا الموديل كيحمقوا كما قلت لكم. 220 درهم بالشال ديالها، واللوينات ديالها هما هادو اللي وريتكم. فني نوريكم واحد الموديل اخر deux pièces. وبالنسبة للثمن ديالهم، الثمن ديالهم 220 درهم بحال هكا فراشه بالشال ديالها، الثوب. غنقرب لكم باش تشوفوا la qualité ديال الثوب، الثوب زوين بزاف وتا la couleur زوينة. اللوينات كلهم بصراحة ديال هذا الموديل كيحمقوا كما قلت لكم. 220 درهم بالشال ديالها، واللوينات ديالها هما هادو اللي وريتكم. فني نوريكم واحد الموديل اخر deux pièces. كيف ما قلت لكم style عباية كيجيو بحال هكا روميين، والثوب غزال ما تخافوا منه لا يشرب لا يتحبب لا حتى حاجة. هانتوما كما قلت لكم الثمن ديالهم 270 درهم deux pièces، كيجيو بحال هكا روميين. هانتوما واللوينات اللي وريتكم هما اللي كاينين. اللي عجباتو شي حاجة يسكرينيها ويتواصل معنا في numéro التليفون، غنخلي لكم هنايا. هانتوما هكا كيجيو موديل كيحمق حتى كيتلبس عاد كيبان. كيف ما قلت لكم style عباية كيجيو بحال هكا روميين، والثوب غزال ما تخافوا منه لا يشرب لا يتحبب لا حتى حاجة. هانتوما كما قلت لكم الثمن ديالهم 270 درهم deux pièces، كيجيو بحال هكا روميين. هانتوما واللوينات اللي وريتكم هما اللي كاينين. اللي عجباتو شي حاجة يسكرينيها ويتواصل معنا في numéro التليفون، غنخلي لكم هنايا. هانتوما هكا كيجيو موديل كيحمق حتى كيتلبس عاد كيبان. كيف ما قلت لكم style عباية كيجيو بحال هكا روميين، والثوب غزال ما تخافوا منه لا يشرب لا يتحبب لا حتى حاجة. هانتوما كما قلت لكم الثمن ديالهم 270 درهم deux pièces، كيجيو بحال هكا روميين. هانتوما واللوينات اللي وريتكم هما اللي كاينين. اللي عجباتو شي حاجة يسكرينيها ويتواصل معنا في numéro التليفون، غنخلي لكم هنايا. هانتوما هكا كيجيو موديل كيحمق حتى كيتلبس عاد كينا. كتكون نهاية ديال الفيديو ديال اليوم. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش علينا ب les likes وال partage مع اهل والاصدقاء و les commentaires زوين باش يطلع الفيديو عند ناس اخرين. كما قلت لكم اثمنه خاصة بالمتتبعين ديالي، كما قلت لكم اثمنه جد مناسبة اللي ما تقدروش تلقاوها في بلاصة اخرى. كما قلت لكم والسلعه ما دايراش وما ضايعاش. دابا نخليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله. اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، تواصل معنا numéro التليفون اللي غنخلي لكم هنايا. والتوصيل كما قلت لكم كاين في اي بلاصة. سكرينيو الموديل ديالكم وسكرينيو الموديل وانا غنجاوبكم، اي واحد كنجاوب عليه. كما قلت لكم غنخلي لكم الانستغرام ديالي في barre d'infos. ومرحبا بكم، ما نطولش عليكم بزاف. بسلامه حتى الفيديو القادم ان شاء الله.